انا فرحان بزاف، وبغيت نشكر الشرطة الادارية ديال ايموزار كندر اللي دارت واحد الخدمة رائعة بعد الشكايات، بزاف ديال الشكايات على الكلاب اللي كاينين في موزار واللي عضوا الوليدات وعضوا الناس، عضوا السياح ودار لنا بزاف ديال المشاكل. قدرنا نوصلوا بواحد القدر ديال الكلاب اللي تشدوا، وتشدوا بواحد الطريقة مزيانه، ما تاداوش. باش نقول لكم، كنشكر السي رضوان الخضر اللي الرئيس ديال الشرطة الادارية ومحمد قزو اللي وواحد الناس زوينين اللي يعاونوا مع هاد الناس باش هزوا هاد الكلاب بالامان. دابا شنو نقول لكم، انا فرحان. وحنا علاش درنا هاد الشيء؟ على هاد الناس هادو باش يكونوا في الامان، هاد الوليدات هادو، هاد الناس اللي كاينين باش يكونوا في الامان. خلي.